seulement quelqu'un jaune. Vous pouvez avoir d'autres couleurs. Et la résistance, il y a des cylindres qui ont des rayures en couleur. Ok. كنجي كنصاوب le montage ديالي. Le montage انا كنتبع عندي la résistance ياك وعندي le condensateur. كنمشي انا في هذا لونشين. ديما ملي تبداو لي من هاد الجوج باش تكون سهله الماكيت. بداو بهم هما الاولى عاد ديروا لو جينيراتور. غادي نجي عندي واش تقدر ندخل هنايا لا ريزيستانس من هاد لي دو لا الا دخلتها كي غادي ندير لها نكون سيكوريتيها. دونك شوفوا راهم بجوج فيهم نفس الفيل. كنختار جوج ديال الفيل فيهم لو كوندونساتور فين غادي يجي شوفوا غادي يجي من هاد الجهه على اليمين لا ريزيستانس. اليمين ديال لا ريزيستانس غادي يكون فورسيمون غادي يكون هنايا واحد الفيل اللي كيفوت ما بين هاد لاكور وهاد البون. كنختار وتختاروا هاد لي دو ولا تختاروا هاد اوكي. دونك هذا هو لو مونتاج ديال كيف نبغي on doit rajouter le générateur. Pour le générateur هنايا نقول لكم خدموا لي كولار الا كان عندكم لي كولار. دونك لو نوار نديرو في النوار et le rouge غنديرو le rouge ديالي مع من غادي نمشي ليه على ريزيستانس. دونك شوفوا ها هي لا ريزيستانس واش نديرو هنايا لحقاش هادي مع هادي نو سون با ريليي. دونك نديرو هي جوست اكوتي. اوكي. اي لا بور نوار فين غادي نمشي ليا لاحظوا لي هنا واحد الدرجه كانوا يديروها لي ستوديون كيمشيو لو كوندونساتور عنده جوج ديال لي بور. وحده راها لاصقه مع لا ريزيستانس وحده راها لاصقه مع لا بور نوار. اختاروا لي اللي راها جايه لتحت ماشي هذه اللي راها ماشيه مع لا ريزيستانس. دونك اللي راها لتحت هي هذا هنايا راه ماشي مشكل نقدروا نديرو حتى هنايا. هاد لي تروا راهم ايدونتيك ولا يمني هداك وتمشيو ديروها لي هنايا. الا درتوها لي هنايا بحال لي هاد الكوندونساتور حيدتوه بغيتوه ما كاينش. اوكي. دونك خصها تكون من التحت كوم سا vous avez réalisé votre montage. مثلا ديالها نار هذيك هي لا ماشي لا ريفيرونس نوار. ديما لا ريفيرونس نوار هي اللي كتكون لا ريفيرونس هي اللي كنقولوا لها لا باس ولكن هي سي لا ريفيرونس الحقيقيه. فوالا راني درت لو مونتاج ديالي سي بون. maintenant عندي لي ريغلاج ا فير. عندي premièrement je dois régler V efficace égale à 4,2 volts. Je dois utiliser un appareil de mesure اللي قلنا في le voltmètre. غادي نختار دونك لو روج افيك هنايا في الحقيقه تقدروا تقلبوهم ماشي مشكل حيت تبان فينا في البال في الكونتينيو ريسبكتيو ما يكونش عندكم ان سينيمون. ولكن باش تمشيو بنفس الطريقه اختاروا هذه. دونك ها هي لو روج اي لو نوار. فين غادي نمشيو ليا قلت لكم ديما اجيو نديروهم بيسك في او غادي نديروهم او بور ديال جينيراتور. هنايا كتمشي هذاك قلنا غادي يكون فيها فولت اون اش زد وهنايا النوار. اوكي كيما ندير. دونك ها هي هذيك اللي قلت لكم فيها في اون ار ولا شي حاجه فين غادي تمشي لي تمشي مع الروج. اوكي. اي لو نوار مع النوار يمشي كنمشي مع et voilà on a terminé le montage. صافي غادي دابا نفيكسي 4 فاصلة جوج. ونقول تمشيو ليا البوطونه ديال لوبل واللي عنده امبل كيمشي يختار امبل. ما تبقاوليش على هذه ما خصهاش تكون شاعله. الا كانت شاعله سي بوكا تفوق. اوكي. هذه راه كيجي لنا موان 20 دي بي عطيني لي سينيال موان 20 دي بي. حنا غادي نخدموا هنا بالجينير نورمال ما خصش حتى حاجه شاعله. ودوروا وهنايا جو دوا شوازير لو كاليبر اسوسي. هنا جات ليا اسوسي اي جو شونج تلقى تبدا donc voilà. C'est à peu près 4,2. 4,2, je pense.
essentiel, on doit هنايا à peu près c'est 4,2 غادي تكون هنا عندي راكي basculer entre 4,2. Mais qu'est-ce que je dois faire? غادي نمشي للبريزون. Vous allez choisir H Z. قلنا أول حاجة كنديرها c'est le cas du كالي 1 كيلو. دونك هذه كتفوت لكم أنا غادي نمشي ندير 1 كيلو ياك وخصني نلقى هنايا 100 أونس. فوالا دوزيام إيتاب F égale à 100 أونس. دونك كنمشي لهاد البطونة وكنمشي نغير فيها حتى نلقى أبوبخي 100 أونس. هنا باش يجيكم سيفو لا ليكتور سهلة باش تكونوا قريب. لاحظوا عندكم واحد لي شيفر هنايا باش نلقى عندي 1 كيلو 1 كيلو هي 1000. يعني شحال خص تكون هاد الشرطة فاش تقريبا 0,1 فوا 1000 تعطيكم 100. دونك غادي نبقى غير بشويه نمشي لديك الجهه ديال 0,1 ومن بعد 1000 ديال لا بريسيزيون تقريبا. ماشي بالضروره غادي تجيبوها 100 بحال هكا 98 راه تقريبا سي 100 صافي نريد. اوكي دونك فوالا j'ai réalisé les réglages préliminaires. عندكم في لا دوزيام بارتي ريبلي قالوا لكم حسبوا لنا في او ولكن cette fois-ci crête à crête. Mesurer avec l'oscilloscope, mesurer la tension crête à crête et l'incertitude sur la fréquence moyenne. Si je fais VECC, je dois brancher l'oscilloscope. Donc, je vais l'oscilloscope, on dit chaîne 1, on va dire FIHA, VE. Donc, أكلوا عليها ها هي الشين 1 غادي تجيني هنا. الشين 1 غادي نحطها في هاد لا بوزيسيون. لا بورن روج نتاع الشين 1 غادي تمشي لنا مع لا بورن روج ديال الجينيراتور اي لا بورن نوار ديال الشين 1 عمرها تمشي مع لا بورن نوار ديال الجينيراتور غير الشين 1 دابا. اوكي شوفوا لا بورن روج ديال الشين 1 تمشي مع لا بورن روج اي لا بورن نوار تمشي مع لا بورن نوار. دونك ها هي الشين 1 لا بورن روج ديالها جو دي جو بريفير لي كولور. لا بورن روج ديالها غادي تمشي معايا مع لا بورن روج اي لا بورن نوار تمشي مع من مع لا بورن كوم سا. راح درنا السينيال ديالنا. شوفوا الا متاكدين بلي لو مونطاج ديالكم راه صحيح ياك هو صحيح ولكن لو سينيال ما كيبانش هنايا سيتادير لو كاليبر اللي راهم مخدمينو كبير ولا صغير. دونك شنو كندير كنشد لو كاليبر دو طون ولو كاليبر ديال الشين 1 كنبدي بلو كاليبر دو طون كنكبر فيه كتكبر فيه يعني كترجع من هاد لو سونس هكا هذه هي كنكبرو. اوكي اغروندير. دونك لاحظوا غادي نقص خص يبانوا ليا جوج ديال لي زامبيلسيون. دونك انا بالنسبه ليا راه بانوا ليا هنايا 3 الخطوط يعني عندي جوج ديال لي زامبيلسيون كنريد. هنايا ثاني مراش كيبان لي لو سينيال سينوسويدال يعني راه من الفوق فايت ليكرون حتى هي غادي نكبر حتى يبان ليا le signal. Et voilà mon signal. C'est bon? Donc, هذه هي la tension نتاعو. نديروها كريت à كريت. دونك غادي نمشي نديرها في واحد لا بوزيسيون ونحسب شحال عندي كاو. عندي 1 2 3 4 5 6 ابوبخي هو عندهم 7. جينيرالمون هنا خصها تكون 6 هنا دونك باش نعرف شحال خصك دير. فوالا سي 6. هذا لو فيلم ماهمش مزيانين حتى نقدهم لكم ابخي. Donc 6 عندي 1 2 3 4 5 6 كارو. فين غادي نضربها؟ شوفوا لي هنايا العريض اللي راه مشعوله. دونك عندهم هما هنايا في او سي سي ايغال 6 ديفيزيون 2 فوا 2 سي 2 هذيك ماشي 0.2 دونك عندهم 12 فولت. بغيت لا بيريود تي ايغال ا كومبيان لا ميم شوز كنمشي الا جاتني واعره على ليكتور كنمشي كندير في بوزيسيون اكس ونحسب شحال عندي 1 2 3 4 5. دونك سي ا بو بري 5 فوا شوفوا لو كاليبر اللي راه شاعل هنايا فوا 2 ولا يبانش سي ملي سكوند وحسبوا هذه ولقاو لي شحال. Et comme ça vous avez terminé هاد لا بارتي. لا رمارك اللي غادي نعطيها لكم سي تري امبورطون سي بور لي كاليبر. سي فو بلي لي كاليبر باش تعرفوا من هو احسن كاليبر عندكم شنو كنقول لهم انا كنقول لهم تبقاو تبدلوا صغروا لو كاليبر صغروا اون فوا يخرج لكم على لا كوب رجعوا داك لو كاليبر اللي قبل منه. ثاني في لا بيريود شوفوا كبروا اون فوا ما يبقاوش يبانوا لكم جوج ديال ماكسيموم
جوج غنرجعو اللي قبل منه. خصني يبان ليا جوج باش نحسب لا بيريود ديالي. سي لا ميور فاسون. اوكي، هذا هو سي لو ميور كاليبر. دابا